بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين بسم الله الرحمن الرحيم. بسم
وسيرت الجبال فكانت سرابا فتأتون أفواجا وفتحت السماء يوم ينفخ في الصور يوم ينفخ في الصور إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور وسيرت الجبال فكانت سرابا.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا